قال لك يا سيدي رئيس الشباك الإسرائيلي جزائري ذو الأصول الجزائرية. اسمع. جزائرية هاجرت إلى فرنسا ثم القدس لقائد جهاز الأمن الأكثر سرية في إسرائيل دافيد زيني رئيس جهاز الأمن الداخلي الإسرائيلي. ينحدر زيني من عائلة جزائرية الأصل، إذ كان جده رجل دين يهوديا هاجر إلى فرنسا قبل استقرار العائلة لاحقا في القدس، حيث ولد زيني هناك في عائلة لها ارتباطات بالحركة الصهيونية اليمينية، بينما اختار هو مسار الأمن والاستخبارات. انضم إلى الجيش الإسرائيلي وخاض عدة حروب بينها الحرب في لبنان. وذكرت وسائل إعلام إسرائيلية أنه شارك في عملية اغتيال هادي نصر الله نجل الأمين العام السابق لحزب الله، وخطف جثته إلى داخل إسرائيل، كما كان حاضرا خلال هجوم حماس في 7 أكتوبر